اللي حاب يخدم في دراهم في البلاد كاين دراهم، اقسم بالله. كنا في البلاد ونا نخدموا سوق، كنت انا في، اعوذ بالله من كلمه، انا كنت في السمانه عندي السبت D15 وعندي لي 4 نروح لوسم ونروح ل D15 ونخرج لتاجنانت في الليل، وبالجمعه نروح لغليزان ونزيد نخدم في الحانوت. رزق كاين خو. تاع العزيز. دوك انا حنعطي لك واحد الكلمة اللي بالك دوك تجيك في les commentaires. انت علاش طلعت؟ يا اخي كاين رزق في البلاد، علاش طلعت؟ مكتوب ربي. معليش. ماشي non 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 non، خو ما طلعش جوع. عندي خويا كبير، عندي خويا كبير jusqu'à maintenant، ولا خويا كبير هذا شغل بابا ربي يرحمه مسكين. خويا الكبير كل يوم عيط له هبط. دوك انا عندي ولادي، راك فاهم؟ عندي دراري، عندي صحابي راهم ما شاء الله كانوا معايا بوزمو، هم بديورهم بكارسهم طالعين هابطين، ما شاء الله. وندمت انت يا خو؟ ندمت كي شغل قعدت هنايا؟ هذه شوف، هذيك يقول لك يدخل، يقول لو كان ندخل في الشرك، راك فاهم؟ يا ربي اغفر لي، ماشي شرك. لو كان زعما نولي المشاريع، والله اقسم بالله ما ندير با انا والله. هكذا خو. والو عبو.